يا مساء الجمال والرضا على كل جيران الست زتونة وحبايبها. النهاردة كنت قاعدة قدام البيت بهوي على نفسي، ولقيت لك خيال ماشي بيسند على الحيطان. قلت يا رب استر، مين دي؟ طلعت الست بصلة جارتي، بس ايه، الوش مسحوب والعين غطسانة لجوه واللون أصفر زي الكركم بالظبط. ندهت عليها بأعلى صوتي: جرائية ست بصلة، انتي طالعة من الترب ولا ايه يا حبيبتي؟ مالك ماشية تنهجي كأنك كنت بتجري ورا أتوبيس هيئة النقل العام من رمسيس للجيزة. الست بصلة بصتلي وهي مش قادرة تفتح عينها وقالت لي: الحقيني يا زتونة، بموت يا اختي، حاسة ان الحارة بتلف بيا والبيوت بتركب فوق بعضها ودماغي دي فيها 1000 شاكوش بيخبط. قمت مفزوعة وسندتها ووقعتها على المصطبة وندحت على مخللة بنتي: يا بنتي يا مخللة، هاتي كوباية مية بسكر بسرعة لخالتك بصلة اللي هتروح مننا دي. الست بصلة راحت مشوحالي بإيدها وقالت: سكر ايه ومية ايه يا مكسورة الجناح؟ انتي عايزة تضيعي تعب الأيام؟ أنا عاملة دايت يا زتونة، دايت يا أختي، فرح قطايف بنت أختي الأسبوع الجاي، وعايزة أبقى غزال وشاردة في الفرح، والنسوان يقولوا بصلة خست وبقت مانيكان. بصت لها بذهول وقلت لها: دايت ايه يا أم؟ دايت اللي يخليكي شبه المومياء كده. انتي بتاكلي ايه ولا بتشربي ايه؟ قالت لي: ماشية على وصفة شفتها على النت، كوباية مية سخنة بخل تفاح وشطة وجنزبيل 3 مرات في اليوم، ومنعت الأكل خالص. بقالي 3 أيام ما دخلش بقي لقمة عيش. أنا أول ما سمعت كلمة خل وشطة دي شهقت وصوتت: يا مصيبتك السودة يا بصلة، انتي كده مش بتخسي، انتي بتهري في جدار معدتك، انتي كده بتنتحري يا حبيبتي. حد يحط خل وشطة على الريق؟ انتي فاكرة بطنك دي ماسورة صرف صحي عايزة تسلكيها؟ ده انتي كده هتحصليني في المستشفى قبل ما تحصلي الفرح. قعدت الست بصلة وبدأت أهديها وقلت لها: اسمعي بقى يا بصلة، واسمعوا يا جيراني اللي فاتحين ودانكم من ورا الشيش. الصحة دي مفيش أغلى منها، والدايت مش معناه إنك تعذبي نفسك وتموتي من الجوع. خدي مني الزتونة اللي تجيب من الآخر، وكأن دكتور اللي بيتكلم بلساني. أول حاجة يا بصلة، فيه نظام اسمه الصيام المتقطع، وده سحر وربنا. يعني تصومي 16 ساعة عن الأكل بس، وتشربي فيهم مية أو شاي أخضر أو قهوة من غير سكر، وتاكلي في 8 ساعات بس. كده جسمك غصب عنه هيدور على الدهون اللي انتي مخزناها من المحشي والبط بتاع السنين اللي فاتت، ويبدأ يحرق فيها عشان يلاقي طاقة. يعني تصومي من 8 بالليل لحد الساعة 12 الظهر تاني يوم، هتلاقي نفسك خفيفة زي الريشة، وكرشك ده نزل في أسبوع. وتاني حاجة يا ست الكل، مفيش حاجة اسمها أمنع أكل خالص. كلي كل اللي نفسك فيه بس بالمعقول. يعني لو نفسك في محشي خدي 5 صوابع بس مش صينية، ونفسك في عيش خدي ربع رغيف مش رغيفين. السر كله في الكمية. لما تصغري طبقك معدتك مع الوقت هتصغر وهتشبعي من أقل لقمة. والأهم من ده كله بقى المية يا بصلة. اشربي مية طول ما انتي قاعدة. المية دي هي اللي بتغسل السموم وبتخلي الجلد منور مش دبلان زي حالتك كده. وقبل ما تنامي خدي مني السر اللي بينحت الجسم نحت: كوباية زبادي وعليها عصرة ليمونة. دي بقى كأنها مكنة حرق شغالة في جسمك وانتي نايمة. الليمون مع الزبادي بيخلي الحرق في السما وبيشيل دهون البطن في وقت قياسي. الست بصلة بصتلي وهي مبهورة وقالت لي: يعني يا زتونة آكل اللي نفسي فيه بس قليل وبلاش الخل والشطة؟ قلت لها: أيوة يا أختي، وبدل ما تلفي بطنك ببلاستيك وتعذبي نفسك، اتمشي في الحارة نص ساعة كل يوم قبل المغرب. الحركة هي اللي بتشد الجسم. قامت الست بصلة وبست راسي وقالت لي: الله يبارك لك يا زتونة، أنا هقوم أرمي الاختراعات اللي كنت بشربها دي وهبدأ من النهاردة نظامك. كفاية إن وشي رجعله الدموية لما شربت شوية المية. وقلت لها: أدينا بنتعلم يا بصلة، والصحة تاج على رؤوس الأصحاء.
ومخللة بنتي كمان هتكتب الوصفة دي وتنشرها لكل البنات عشان محدش يأذي نفسه بالهبد اللي على النت. بصي بقى يا ست بصلة، انتي وكل جيراني ورقة وقلم واكتبي ورايا اللي هيمشي عليه البيت كله، لا في حرمان ولا في تعب قلب، بس في نظام وأصول. أولاً الفطار، صبرني يا رب. الفطار ده أهم حاجة عشان يبدأ حرقك يشتغل. هتاكلي نص رغيف بلدي بالردة بتاعنا ومعاه بطين مسلوقين، أو 4 معالق فول بليمونة ونقطة زيت زيتون، وجنبهم بقى دلعي نفسك بطبق سلطة خضرة كبير فيه خيار وجرجير وفلفل. الخضرة دي هي اللي بتشبع وبتحلي الوش. ثانياً السناكس، النقنقة اللي بين الوجبات. لو جعتي بين الفطار والغدا بلاش تروحي للبسكويت والحلويات، خديلك تمرة فاكهة، تفاحة أو برتقانة، أو شوية لب سوري من غير ملح، أو خيارتين. الحاجات دي بتسكت الجوع لحد ميعاد الغدا. ثالثاً الغداء، سيد القعدة. الغدا يا بصلة كلي فيه اللي انتي طبخاه للبيت بس بالأصول. لو فيه رز أو مكرونة هتاكلي 4 أو 5 معالق بس بالعدد. لو فيه عيش يبقى ربع رغيف، وجنبهم حتة البروتين بتاعتك، فراخ أو سمك أو لحمة، تكون مشوية أو مسلوقة أو في الفرن، وابعدي عن المحمر والمشمر في الزيت. وطبعاً طبق السلطة ده الرئيس بتاع الترابيزة، ابدأي بيه هو الأول عشان يملى معدتك. رابعاً العشاء، خفيف يا لطيف. العشاء لازم يكون بدري وقبل النوم بساعتين 3. أحسن حاجة كوباية الزبادي بليمونة اللي قلتلك عليها، أو حتة جبنة قريش بالطماطم والزعتر من غير عيش، أو بيضة مسلوقة. خامساً المشروبات، بنزين الحرق. اشربي مية كتير جداً، كل ساعة كوباية مية كبيرة. المشروبات الدافية زي الشاي الأخضر، القرفة والجنزبيل اشربيهم بس من غير سكر، أو استخدمي دايت لو مش قادرة، بس ابعدي عن السكر الأبيض ده خالص لأنه هو اللي بيعمل الكرش. وفي الآخر يا حبيبتي كلي قليل وعيشي كتير، وبلاش تخلي الأكل هو اللي يمشيكي، انتي اللي تمشيه بالمعقول. وكده تكوني عملتي دايت الملوك، ووزنك هينزل وانتي مرتاحة ومنورة. ودي كانت الزتونة بتاعت النهاردة، جربوها وقولولي في التعليقات خسيتوا كام كيلو. نورتوا الحارة يا حبايب زتونة. وخلصت حكايتنا النهاردة، بس لسه اللي عندنا كتير. استنونا كل يوم معلومة جديدة من عيلة الست زيتونة. هنضحك وهنتعلم معلومة طعم زمان. هتوحشونا لحد بكرة، هتوحشونا بس اوعوا تنسونا واستنونا بكرة في نفس الميعاد مع عيلة الست زيتونة. لا لا لا.